يا سيدي برا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا باربيكيو مع الأحباب والأصحاب. باربيكيو، عندنا شوي سلطة، صل وثوم وفلفل، سلطة مشوية إن شاء الله. وعندنا كريفات، هذه كريفات. وعندنا صاحبنا ما ياكلش الحوت، ما ياكلش الكريفات، عملنا له ستيك بقري. هذا يا هريسة. عندنا شوية كبار، شوية زيت زيتونة، وعندنا الخبز وهنا. والله يا أخونا أبو شعيب من ليبيا. تشرفوا عزيزنا. تحيا ليبيا. اليوم هايت بيزوخن من جمال. والله يا أخونا نبيل تونسي من قبل لي. السلام عليكم. السلام عليكم. والله يا أخونا الدالي من صفاقس. هذا هذه مغرب غير صفاقس. أحلى تونس. مغربي يونايتد، مغربي يونايتد. اسمع بنت لي حاجه والله يا أخوكم أخونا حطينا شوية ستيك بقري. والله عندنا هناك كريفات، جو نحلى جو. والله يا أخونا دالي يا هنا معانا. كريفات حاضرة تو سيء. اوكي كعبة تحت اللوطة. نورمال تنحاس. ايه تنحى هذيك وكعبة، هذيك وكعبة حط ايش مالها نحط. خرج مغرب. هوكا جو اعلى جو مريق. الله يبارك. عملت فيديو انت تو قاعد تعمل في فيديو. بارك معنا اخونا جمل، عمل كل حاجه، ما عملنا شيء. هو اخونا السيف جمل ونبيل كلا طاجين، وهذا الثاني، ومعنا دالي اخرى وقاعد يسوي. كنا نتمناكم تكونوا بحذنا، لكن الله غالب. هذاكو مش فالينا. تحيات لاخوتنا. هاو نبيل، هاو كلا طاجينين، نبيل طاجينين اضربهم. حاجة عجبتني ريناك. صحة يا بلبل، صحة يا جماعة. حتى اللي شافوا صحة وشفاء. يومكم سعيد مبارك. شنو نفوخ الهندة. تشاو. هاي يا سيدي، هاي كريفات وستيك قاعد طيب، عاملين جو. يعيط اكيد واحد ليبي تونسي الله اعلم. يعيط تحت الدار. هاي يا سيدي، السلام عليكم والصحة للي كلا، وصحة لاصحابي سي شعيب ونبيل ودالي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالله ما تنسوا الناس ابوني واللايك.